اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده باذن الله نعمل مع بعض التورته القمر اللي انتم شايفينها دي. بجد كانت طالعه كيوت جدا وكمان سهله، يعني ما خدتش منه وقت خالص خالص نهائي. اول حاجه هنجهز فيه الصواني او في الحاجه اللي انت هتخبزي فيها الكيك بتاعك. هنبطن الاول الصينيه بالزبده، لازم تبطنيها بزبده علشان تطلع معاكي بكل سهوله، ما تكونش لازقه في الصينيه او الحله بتاعتك او ايا كان الحاجه اللي انت هتسوي فيها الكيكه او هتخبزي فيها الكيك بتاعك. بعد ما بطناها كويس جدا بالزبده هنحط ورقه زبده في كل صينيه في القاعده علشان اما اجي اطلعها كده تطلع بسهوله من تحت، ما تكونش لازقه برضو، ضمان يعني اللي انا اكون ضامنه اللي هي تطلع معايا بكل سهوله برضو. هنحط في الصواني كلها كده ورقه زبده، وبعدين بقى هنجهز في الخليط بتاعنا. كده جهزناها، كانت صينيه مقاس 16 ومقاس 18 ومقاس 20. اول حاجه هنجهز فيه الكيك بتاعنا، كان معايا 10 بيضات، وكل بيضه هحط لها كيس من الفانيليا. انا بحط لكل بيضه كيس من الفانيليا، لو انت عندك فانيليا من السايله فممكن تحطي معلقه كبيره من الفانيليا السايله، لو ما عندكيش مش متوفر عندك الفانيليا السايله فممكن تحطي على كل بيضه كيس من الفانيليا. يعني في ناس بتقول اللي هي ممكن تحطي البيض وتحطي دقيق الاسبونج على طول من غير ما تحطي فانيليا، ومش بيكون لها ريحه. صراحه انا ما جربتش كده ومش هجرب كده، لاني اهم حاجه الكيكه بتاعتك او التورته بتاعتك ما يكونش فيها ريحه زفاره نهائي. فانا عشان اكون متاكده ان الكيكه بتاعتي تطلع ريحتها حلوه وكمان هشه كده وجميله، اللي انا لازم احط فيها الفانيليا علشان ما يبقاش فيها ريحه زفاره نهائي. بعد ما حطيت الفانيليا حطيت كيلو من دقيق الاسبونج الجاهز، وحطيت كيس من محسن الجل. لو انت عندك بطرمان من محسن الجل فهتحطي معلقتين كبار من محسن الجل على 10 بيضات وكيلو من دقيق الاسبونج الجاهز وكوبايه من الميه، كوبايات من اللي هي المج العادي بتاع الشاي. هنضرب فيهم كويس جدا لحد ما اللون بتاعه يبقى ابيض زي الكريمه كده، وكمان اللون بتاعه يفتح ويبقى نفس القوام تقيل شويه، ما يبقاش خفيف قوي. بعد ما هننزل بقى بالمقدار المناسب لكل صينيه. هنسويها كويس جدا من على الوش. بالظبط الكيلو دقيق اسبونج جه على الثلاث صواني من دول، كانت الارتفاع بتاعها هوريها لكم بعد ما تستوي كويس جدا وطلعها من الفرن. الارتفاع بتاعها كان عالي جدا، وقطعت معايا كل صينيه من دول 5 طبقات من الكيكه، الطبقه اللي على الوش واربع طبقات تانيين. طبعا بعد ما ننزل بيه المقدار، بصي مش لازم ان اللي انت تسويه قوي، يعني بصي احملي كده من على الوش بتاع الكيكه وخلاص، مش اللي انت تقعدي تسوي فيها، لا. هتسخني الفرن على درجة حرارة 180، هتدخليه الرف الوسطاني، هتشغلي الفرن بس من غير الشواية لحد ما ياخد لحد ما يستوي تماما، وتختبريه مثلا بخلة او بسكينة تكون رفيعة كده. هتختبريه، لو طلعت معاكي السكينة طلعت معاكي نضيفة ما فيهاش اي كيكة خالص، فكده يبقى الكيكة بتاعتك استوت. هتشغلي عليها الشواية 10 دقايق او 5 دقايق، وبعد كده هتطفي عليه. طبعا بعد ما طلعوا من الفرن شايفين اللي ارتفعوا قد ايه. انا بقلب الكيكة بتاعتي اول ما بتطلع من الفرن عشان اشيل منها ورقة الزبدة اللي انا كنت حطاها في القاعدة بتاعة الصينية في الاول، فلازم اقلبها وهي سخنة كده. وبعدين هشيل ورقة الزبدة وبرجع اغطيها تاني واسيبها بقى لحد ما تبرد تماما، بس بخلي عليها ورقة الزبدة اللي هي ايه اللي انا حطاها على وش الصينية دي. بعد ما نشيل ورقة الزبدة اللي في القاعدة، وشايفين الكيكة كانت مستوية، يعني التسوية اللي هي المظبوطة، ولا كانت يعني واخدة تسوية زيادة ولا اي حاجة خالص. خلاص كده بركن دي لحد ما تبرد تماما. انا كنت عاملاهم من بالليل وبسيبهم لحد تاني يوم علشان اقدر اللي انا اقطعهم، يعني ما يتقطعوش معايا وانا بزوق فيهم او انا بقطع في الكيكه. لو انا عندي مثلا اوردر فلازم بجهز الكيكه من بالليل، مش بعملها في نفس اليوم، عشان لو عملتها في نفس اليوم ماشي هسيبها تبرد بس مش هتكون بردت تماما، يعني فلما اجي اقطع الكيكه فهتتقطع معايا ممكن يعني ما تكونش متساويه كمان. بس سبتهم بقى يبردوا، ده كان تاني يوم الصبح. بعد ما صحيت بقى جاهز في التورته بتاعتي وجاهزه. هنحط بقى الميه
هنزل بيه 4 كوبايات من المية او 5 كوبايات من المية، معلش 5 كوبايات من المية. هحط لهم كوباية كبيرة من السكر، مش شرط يكون سكر بودر، سكر عادي حبيبات، بس يكون حبيبات يعني ايه اللي هي صغيرة شوية. وبعدين هحط 4 معالق من اللبن البودر، وهدوب السكر باللبن البودر كويس جدا. المية طبعا علشان احنا في الصيف، فالمية لازم تكون ساقعة متلجة علشان الكريمة ما تسيلش وتسيح منك. لو احنا في الشتاء ممكن تعمليها بمية عادية خالص وهتطلع معاكي مظبوطة. انا في الشتاء بعمل الكريمة دي بمية عادية، مش لازم تكون مية متلجة يعني. بس بعد ما دوبت السكر باللبن البودر كويس، حطيت 2.5 كوبايات من الكريم شانتيه الخام. افضل نوع كريم شانتيه تجيبيه المتحدة. المتحدة تاخدي منها قوام ونتيجة تحفة جدا، طعم وكمان اللون بتاعها جميل، مش بيبقى غامق، بيبقى لونه فاتح كده. والكمية بتاعته يعني بتكون متضاعفة، مش بتكون كمية قليلة. يعني انا حطيت 2.5 كوبايات من الكريمة، هعمل بيهم ال3 تورتات دول، مش هحتاج اي كريمة تاني خالص. جبت المنشار بتاعي. طبعا الكيكة خلاص كانت بردت تماما، من بالليل لحد تاني يوم كانت بردت تماما. هنقطع الكيكة. انا بقطع اي كيكة انا بعملها بظبط المنشار بتاعي على درجة 8، علشان الكيكة تكون الطبقة بتاعتها اللي هي مناسبة، ما تكونش رقيقة قوي ولا سميكة قوي، يعني هتكون الطبقة بتاعتها وسط، ما تكونش يعني رقيقة. ما بش بحب الكيكة في التورته تكون الطبقة بتاعتها رقيقة، لازم تكون طبقة كده كويسة، ولا هي سميكة قوي ولا هي رقيقة قوي، يعني وسط يعني. بس هقطع الكيكة بتاعتي. شايفين كل تورته قطعت لي 4 طبقات غير الطبقة اللي هي على الوش. الطبقة اللي على الوش دي خدتها عملت بيها قبات كده للأولاد. بس هناخد احنا كل تورته هعملها 4 طبقات. قطعت كل الكيكه اللي معايا 4 طبقات زي ما انتم شفتم في الاول. هنجيب بقى، لو انت عايزه تسقي الكيكه بتاعتك حليب فما فيش اي مشكله خالص. مش متوفر عندك حليب فممكن تعملي شربات خفيف او سيرب خفيف، اللي هو بيبقى كوبايه ميه وكوبايه سكر وعصره نص ليمونه، 10 دقايق على البوتاجاز وهتطفي عليهم. تسيبيهم لحد ما يبردوا تماما، وبعد كده هو ده هيكون السيرب الخفيف اللي انت هتسقي بيه الكيكه بتاعتك. في ناس بتسقيه حليب فما فيش مشكلة، دي بتبقى حرية شخصية، مش بتفرق على فكرة خالص خالص، وبيبقى نفس الطعم. بس حطيت طبقة من الكيكة، وبعد ما سقيتها كويس جدا حطيت الكريمة، وبعدين حطيت الطبقة التانية. لازم ما بين كل طبقة والتانية لازم اسقي الكيكة بتاعتي، هي طرية جدا، لو انا ما سقيتهاش برضو مش هيحصل اي مشكلة خالص. بس انا بحب اللي انا اسقيها، بتدي يعني ايه، انت عارفين، طراوة اكتر للكيكة. لما بتيجي تاكليها كده بتحس ان هي خفيفة جدا. بس بين كل طبقة والتانية لازم تسقي الكيكة بتاعتك. عملت ال4 طبقات اللي هي التورتة الأولانية اللي هي مقاس 20، جهزتها كده خلاص، حشيتها كويس جدا. وبعدين هنجهز في التانية. دي كانت التورتة اللي هي الصغيرة اللي هي مقاس 16. هعملها نفس اللي انا عملته في التورته الاولانيه، اللي هو طبقه كيكه وبعدين اسقيها وطبقه كريمه، واعيد نفس الموضوع تاني، طبقه كيكه وطبقه كريمه. لازم تحطي طبقة كريمة تكون كويسة علشان ما تكونش الكيكة كتير والكريمة هي اللي شوية، فلازم تساوي او تحطي مقدار من الكريمة تكون كويسة يعني. بصوا بقى، دي الطبقة اللي هي كانت في النص، انا ما حبيتش ان انا اطول عليكم علشان الوقت بس. فدي الطبقة اللي هي كانت في النص اللي هي مقاس 18، دي اللي هتكون بيضة. انما الطبقة اللي فوق والطبقة اللي تحت هعملها بلون بكريمة لونها موف. فدي انا حبيت اللي انا هجلسها او يعني هساوي الكريم عليها وبعدين ادخلها التلاجة. طبعا في الوقت ده انا كنت حاطه التورته التانية، الطبقتين التانيين في التلاجة، لان احنا في الصيف وكان الحر فظيع جدا هيخلي الكريمه تسيح وتسيل مني. فانا كل تورته بجهزها بدخلها التلاجة. بس هنا بعد ما حطيت الكريمه، وهنساوي الكريمه بتاعتنا كويس او هنجلس التورته بتاعتنا كويس كده. الطبقة التورته اللي هي هتكون في النص هتكون لونها ابيض، بس مش هحط فيها اي لون تاني. هدخلها التلاجة زي ما هي كده، وهجيب التورته التانية.
صلوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. وما تنسوش تحطوا لايك كده وانتوا بتتفرجوا، مش هتخسروا اي حاجة خالص. لايك كده وتصلوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. بس هنسوي التورته بتاعتنا كويس جدا، وبعدين هنجيب التورته التانية دخلتها التلاجة، وبعدين جبت التورته بقى اللي هي الصغيرة، حطيت لون موف على الكريمة. الحقيقة انا عملتها بالمعلقة كده، فحسيت ان الكريمة يعني انتوا عارفين سايلة معايا شوية، رحت جايبة المضرب وضربتها كده، فالقوام بتاعها بقى مناسب. فانتي لما تحطي اي لون احسن حاجة ان انتي تضربيها بالمضرب. شايفين القوام بتاعها بقى واللون بتاعها؟ انا بحب اللون الموف ده جدا، افضل لون انا بحبه اللي هو الموف والبينك، افضل الاتنين يعني انا بحبهم. بس هنحط بقى الكريمة على التورتة وهسويها كويس جدا جدا. اهم حاجة اللي انتي تسويها او تجلسيها التورتة بتاعتك تكون شكلها حلو كده من بره. الحقيقة انا كنت محتارة ان انا اعمل التورتة دي لون ايه، او اللي انا اعمل يعني الشكل ايه. ما كنتش راسمة في دماغي يعني شكل معين. هي جت معايا كده، هي جت معايا اللي انا قلت هحط لون موف، الطبق اللي فوق والطبق اللي تحت واللي في النص هتكون لونها ابيض، وبعدين هنحط ايه الفراشات كده. بعد ما جهزتها صراحة انا ما جلستهاش من فوق كويس عادي، لان الطبقات هتكون فوق بعضها، فمش لازم ان انا ايه يعني اجلسها من الوش من فوق كويس جدا. بعد ما جلست التورته بتاعتي كلها زي ما انتم شايفين كده، المفروض بقى اللي انا اجيب لو انا هبقى اخراجها اوردر يعني، فمش هينفع ان انا احط العصي بتاعه الشيش طاووق. هي بيجي لها عصي بتبقى مخصصه للتورت بحطها في قلب التورته. انت ينفع مثلا اللي انت تبني كذا دور من غير ما يكون في عمدان، مش هتشيل كويس، ممكن تميل. فهي ده زي البيت بالظبط، احنا نحط كذا طبقة او كذا دور على التورته دي، فلو ما فيش عمدان التورته دي مش هتبقى ثابته، ممكن تتحرك او ممكن تيجي شمال او يمين. تعالوا بقى اما اقول لكم اللي حصل معايا. هي جايه بجنب شويه، انا بعد ما حطيت العصي اللي هي بتاعه الشيش طاووق دي لازم يكون في حد واقف جنبك وانت بتحطي الطبقه التانية، يقولك مثلا تعالي يمين شويه تعالي شمال شويه، على اساس اللي انت ايه تنزلي تكون مظبوطه في النص. انا وقفت ملك بنتي وقلت لها ايه انت اللي شايفه، يعني تقفي جنبي كده وانت اللي شايفه، انا ماسكه التورته مش هكون شايفه اللي انا اجي يمين شويه ولا شمال شويه، فانت هتكوني شايفه فقولي لي ايه انزل فين بالظبط. ففضلت تقول لي ايه تعالي شمال شويه تعالي يمين شويه. فالمهم نزلت فجت ايه جت معوجه، فقلت خلاص بقى انا مش هحركها، انا ممكن كنت نقلتها من مكانها وكنت عملتها تاني، بس انا قلت مش مشكله شكلها برضو ايه مقبول ومش وحشه. بس نصيحة يعني لا وقفوا حد يكون فاهم في الموضوع دوت اللي هو ايه، لا اللي هي تنزلها لك بالظبط يعني تكون مظبوطة. بعد ما حطيت الطبقة التالتة، وبعدين حطيت وردات كده داير ما يدور التورته، وبعدين عملت وردات برضو نازلة كده بميل شوية مش مظبوطة، نازلة بميل شوية، وبعدين حطيت كريسبي اللي هو اللون الفضي ده. وهنجيب الفراشات بتاعتنا، الفراشات دي بقى بصي انتي ممكن تعملي سيرش على جوجل، اكتبي توبر مثلا، توبر فراشات، توبر عروسة، توبر اولادي، عيد ميلاد، الكلام ده بيجيلك اشكال كتير جدا جدا. اختاري الشكل اللي يعجبك، اي شكل يعجبك. هتاخدي الصورة دي طبعا هتحفظيها على التليفون، وبعدين هتروحي لاي استوديو تصوير، اي استوديو تصوير هتقولوا له اللي انا عايزه اطبع الصور دي، هيطلع لك في منها احجام، هيوريكي مثلا في بيبقوا 3 احجام في الصور، في صغير وفي كبير وفي وسط، فانتي اختاري الحجم اللي انتي عايزاه، وبعدين هيطبع لك البتاع وهتجيبيها تقصيها، هتكوني طبعا تقصيها متساويه تطلع معاكي بنفس الشكل ده اي صور انتي عايزاها. سهله جدا. كنت عامله الصور اللي هي فيها العروسه والشجره دي والفراشات دي ب10 جنيه بس. طبعا بعد ما خلصنا بقى حطيت الشجره اللي على الوش دي، وبعدين الصغيره دي بجد كان شكلها جميل جدا. بس كده يكون خلصنا التورته بتاعتنا، يا رب تكون عجبتكم. وبصوا التزويق ده حريه شخصيه، ممكن تعملي اللون اللي يعجبك والشكل اللي يعجبك. اتمنى ان انتوا تجربوها تعجبكم باذن الله. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك وشير وسبسكرايب لمطبخ ابرار. اسيبكم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.